انا موجود في اشهر منطقه للطلاب في اسكندريه. ورايا هنا شارع سوتر اللي هو فيه المجمع الادبي، تجاره، حقوق، اداب، سياحه وفنادق. اما بقى الناحيه الثانيه هنا شارع شامبليون اللي فيه المجمع العلمي، طب اسنان، صيدله، طب بشري، الحاجات ديت. ايه بقى اللي ما بينهم؟ بقالي، وده صاحب المكان الشيف حسام. وبقالي من اسمه كده متخصص في سندوتشات البقاله وطاسات الجبنه السايحه. بصوا يا جماعه، من الاخر كده بقالي مش مكان حلو وحادق، هو مكان متخصص في سندوتشات البقاله، وهو المنيو بتاعه متنوع جدا، عنده حاجات كتيره جدا. ولكن انا اخترت حاجات اللي هي قسم الميكسات، اللي فيه حاجات غريبه. عندك مثلا عتره باشا، كازابلانكا، حاجات كده مختلفه. تعال نبدا اول حاجه بالشامي على المغربي، اللي هو هذا السندوتش الجميل ده. بقى عباره عن ايه؟ عباره عن جبنه حلوم مشوي مع طماطم وفلفل الوان وزعتر ونعناع، ميكس كده شامي قوي. اوبا، ايه ده؟ طبعا عجبني ان بقالي طور من نفسه وغير العيش بتاعه، جاب النوع ده. وعايز لكم معاه اسعار حلوه قوي مقابل الكميه والحاجات دي كلها. بص عامله ازاي من جوه، شغل عالي قوي. ده عامل 49 جنيه بس. نقطع كده من النص. اوه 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 اوه, أوه. ايه الحلاوه دي؟ كل دي بطه. قول بسم الله. هو الان حان وقت ذوق. بص من جوه طعم الزعتر اكتر حاجه حاسس بيها، مع فلفل الوان بقى وحركات حلو. اكني رحت بيروت. ندخل بقى على عترة باشا. انا عاجبني قوي الاسماء. ده عباره عن لحم روز بيف مع بسطرمه وكيري وفلفل الوان وطماطم. هو اصلا مليان شغل عالي اصلا. بص حاجات كتير قوي. بسطرمه حلوه مش حادقه. ده سعره عامل 66. تعال ندخل على ليالي بيروت. بص بقى عامل ازاي. ده عباره عن صدور فراخ مدخنه مع دبس الرمان ومسبحه لبناني وزيتون شرايح. ده غريب شويه، تحس حاجه كولد شويه. اعتقد مش تعجب كل الاذواق، وفيها كده طعم مزه كده خفيف كده. تعالى بقى نطلع من الميكسات ونخش على الحاجات العاديه. ده ساندوتش كورن هوت دوج، عباره عن هوت دوج مقلي. هي بقى كاتشب مايونيز وحركات، في لغواصه هنا بتحصل. اللي بيحب كورن دوج هيحبه. تعال ندخل بقى على حاجه معموليه مخصوص. هو عنده مثلا حاجه مميزه جدا، هو اللحم البصل واللحم المقلقل. هو بقى عامله نص ونص، نص لحم بصل ونص ايه مقلقل. بس السعر عندك واحد 69 واحد 77. نقطع بالنص كده ونشوف المقلقل يا شيف. يعني مقلقل بقى شيف عشان أنا مش فاهم. المقرقل ده اقرب تشبيه ليه في المجتمع المصري كباب الحل، بس مختلف في حاجتين اساسيتين. ايه بقى؟ الحاجه الاولى تقطيعه اللحمه بتكون مكعبات، عشان في ناس تحب العضه بتاعت اللحمه، انا باكل لحمه. اه. وتاني حاجه الخلايجه بيتشابهوا ليها مع الهنود، ان هم بيحبوا يفخموا على اللحمه بانواع من البهارات الفخمه، هو باقي اصلا زي طالعين الهيل بهارات. والقرفه والجنزبيل والخلنجان واللومي، شويه تحبيشه كده، انما ايه هو في جوعني. قلبك. بصوا يا جماعه، انا كنت فاكره مسميه لحم مقلقل كتسميه مش اكتر، لكن طلع مقلقل حقيقي جايبه من السعوديه. اللحمه بتدوب يا جماعه، بتدوب وبهارات كتيره فعلا. انا بقى ايه بطاطس. هو عاملين نوعين، نوع فرنكل عادي ونوع ويدجز. نخش بقى على اللحمه بالبصل. دي بقى عاديه احنا عارفينها عنده. انا بصراحه عاجبني اسعاره، يعني ممكن تجيب سندوتشين تدفع مثلا 120 جنيه 100 جنيه في الرينج ده وتطلع شبعان مبسوط. طبعا بصل طاغي وحلو كده، تحميشته حلوه وملحه مظبوط. خلصنا السندوتشات، ندخل بقى على الطاسات. انا جبت بس طاستين، طاسه اسمها عتره وطاسه اسمها كازابلانكا، وبيجي مع الطاسات عيش عربي.